هادي هاد الفاكهة سميتها. المهم هنا تيقولوا لها تشيريمويا، بالفرونسي تيقولوا لها انون، لي زانون جميع. واخا دابا علاش غنهضرو في هادشي؟ بحال هادشي مثلا فاش كنت صغير كنت تناكل هادشي بزاف. كان عندنا في الجردة اللي كنا ساكنين فيها، هنا في الرباط في المغرب، في افريقيا الجنوبية. هادي كليت منها بزاف، كتعجبني. دايرة بحال دانون اصلا، سميتها انون ودايرة بحال دانون، بنينة. أمم، وفيها تزريعات كحل بحال هكا، فيها بزاف. دابا هادي واحد شوية فاش بدات الهضرة كدور بلي هاد الفاكهة كداوي السرطان، ولاو تا هادوك اللي كيبيعوها لينا تيبيعو غالية، ولا تيقول لنا لا لا هادي راه كداوي السرطان. آه كاينة هادي، قبل ما نبدا نهضر في هادشي، كاينة هادي وكاين لافوكا والقرقاع وبزاف د الحوايج بحال هكا اللي كيتزرعوا في المغرب، كيكبروا في المغرب، ولكن تنبيعوها بحال الذهب، بحال كنبيعو الذهب، بحال تنغليوه على بعضياتنا. و وتا واحد ما كيهضر في هادشي، تا واحد ما كيقول شي حاجة على هادشي في البوبليك. كاين كاين المارشي اللي عندنا في أكداد، لا ديال القيس ولا ديال شمس، ديال لابيلفي، حيت ولاو النصارى بزاف تيشريو هادشي، تيشريو هاد الفاكهة الخضراء والفواكه. ما كتجيهمش غالية هنا في المغرب أصلا، حيت العملة ديالهم طالعة ماشي بحال ديالنا. ولاو هاد الناس كيخليو على ولاد بلادهم وعلى بنات بلادهم. وهادشي زعما شحال من مرة دابزت معاهم، شحال من مرة هضرت معاهم غوتت عليهم قلت لهم شنو كديروا، زعما هادشي مخصكمش ديروا. كتلقى هاد الناس زعما شنو تيقول لك لا وهادشي راه مزيان وراه جاي من ناحية كذا وكذا، وتنقول له نقصنا غير درهم بعدا، نقصنا غير درهم الكيلو. وما راه هادي كيبيعوها هنا في هاد الوقيته تيبيعوها ب 40 درهم الكيلو. هادي كنشريها في السويقة، عندي واحد صحابي تما شوية كيبيعوا هادشي 25 درهم كنشريها الكيلو، وهي وشوية غالية، ولكن بعدا 25 ماشي بحال 40 درهم. وهادي سلعة البلاد ماشي ديال اسبانيا، كتكون ديال اسبانيا ما كنشريهاش، حيت ديال هنا د المغرب كتكون طرية أكتر وكتحس بها ما فيهاش الدوا كيما الأخرى ما فيهاش كاع المذاق تقريبا. كيفاش كنسمحوا لراسنا نديرو بحال هادشي؟ هاد الناس اللي كيغليو علينا الماكلة، اللي كيقرروا فين غتزرع الماكلة ديالنا، كيفاش غتزرع الماكلة ديالنا، بشحال غتباع الماكلة ديالنا، علاش كنسمحوا لهم هاد القوة كاملة؟ خذوا هاد الفاكهات، خذوا الزريعة ديالهم، هاهما شوف شحال من الزرعات كاين. هادي عامرة بالزرع، كل زرعة راه تخرج لكم شجرة. علاش ميمكناش ما خاصنا والو؟ علاش ميمكناش نشدو زريعة وحدة بلا ما نزرعو كلشي؟ زرعة وحدة، كل واحد يزرع زرعة وحدة ديال هادي ولا ديال لافوكا ولا ديال أي فاكهة اللي هما تيخليو علينا، وزرعوها في محبق. واخا ما عندكمش جردة، خليوها تكبر واحد شوية، لقاو أي بلاصة برا، أي بلاصة زرعوها فيها وخليوها تكبر، سقيوها مرة مرة. يا كلشي دار هكا. هاد المجرمين هادو، ما عرفت شنو نسميهم، ما غيبقاوش يغليو علينا. كيفاش كنسمحوا لهم يغليو على ولاد بلادهم
غير باش يربحوا الفلوس كتر على ظهر صحتنا، باش يبيعوها للناس اللي عندهم فلوس. هادشي عيب. راه كل واحد في المغرب خاصو يكون عنده الحق ياكل بحال هادشي، كل واحد اللي عنده الفلوس اللي ما عندوش فلوس، خاصو هادشي يكون شايط لدرجة البقر والحيوان والمعاز كلشي يقد ياكل حتى هما هادشي. خاص هادشي يكون كتير عيب. بلاد، أرض كيكبر فيه هادشي وما كنكبروش فيه هادشي، تنخليو هاد الناس يكبروا لنا ماكلتنا ويديروا بها اللي بغاو. حتى هادي ما بقاتش كيما قبل، واخا سلعة المغرب باقا مزيانة أحسن من ديال برا، ولكن ما بقاتش كيما قبل. قبل كانت القشرة ديالها رقيقة، اللي كتشوف القشرة ديالها غليظة عارفة فيها الدواء. القشرة ديالها رقيقة، كانت رقيقة بقوت ما كنت كناكلها، كنت كنوصل حتى كتولي ورقة. شوفو دابا عامرة هادي القشرة غليظة، مبقاتش بحال قبل، بقات غليظو مبقاش. إذا شدو بحال هاد الأشياء، هاد الحوايج. الكركاع حتى هو هذا هو ديال المغرب. زعما أنا عارف شحال مرة شفت الشجرة ديال الكركاع. على هادشي راه كيتزرع هنا، علاش كنخليو هاد الناس يزرعوه لينا ويغليوه؟ لافوكا، عندي صاحبي عنده فيلا، كل عام كان تيعطيني خنشة عامرة بلافوكا فابور. هذاك خذ. وكيشات لهم عندهم، راه شفتهم عندهم خناشي كبار عامرين بلافوكا، غير داكشي ها كيخسروا كيلوحوه، ها كيخسروا كيلوحوه. كيفاش دابا بحال هاد الحوايج ما بقيناش كنديوها فيها؟ ودابا زعما كيفاش ولينا غير كنشوفو في التليفون النهار كامل ودايرين لي زيكوتور سادين راسنا على العالم. بقاو شوفوا التليفون ديالكم، وكنتمنى طيحوا في هاد الفيديوهات هادو باش ترجعوا تخرجوا شويه من التليفون. راه هادشي راه مهم، هادشي راه اساسي. هادشي الا ما كاينش راه بلادنا والشعب ديالنا وكلشي ديالنا غادي يمشي في الزيرو، وراه غادي في الزيرو، وغادي في واحد السرعه مخيفه. بحال هادشي هو اللي كيخلي الشعب يكون متقدم. راه ماشي الشعب ما كيكونش متقدم حيت عنده حيت عنده طرقان وعنده طوموبيل واللباس ديالو كيدير هكا. الشعب اللي متقدم تيعرف يوكل راسو، هذا هو الشعب المتقدم. بحال هكا تيبدا، من تما كتفكروا في حوايج اخرى. الشعب المتقدم كيعرف يوكل راسو، ماشي كل واحد كيفكر غير في راسو، كلشي تيفكر في كلشي. هادشي خصو يكون مزروع في كل بلاصة، خاص كاع الناس اللي ياكلوه. اللي مسكين عايشها بالزنقة ما عندوش شنو ياكل، واش كيحسب غتكون صحته مزيانة يبقى ياكل غير الخبز ما عرفتش شنو كياكل مسكين؟ هادشي ضروري خصو يكون. وهاد الناس اللي كيبيعوا لنا هادشي وكيخليو علينا هادشي، هادو هما اللي زعما كيقولوا على راسهم مسلمين. لا لا، راه كدا هادي راه السلعة مزيانة وكدا، وهادشي راه بنادم سكوت. راه هذاك الله اللي انت كتهضر عليه راه كيعطينا هادشي فابور، وانت ماشي قلنا لك عطينا فابور، قلنا لك غير تسعف معنا شويه في الثمن، ما بغيتيش. وانت اللي كتقول راسك احنا مسلمين وكذا، وهذوك الناس الاولين هما اللي غيجيو يقولوا لك خصك تصلي، خصك تامن، خصك تهادي. هاد الناس هاد المنافقين هادو الاولين اللي غيجيو يقولوا لكم بحال هاد الهضره، ما تيقدوش كاع يتساعدوا معاكم مع شي حاجه اللي عطاها لكم الخالق فابور. هاد الشجر خصهم يتزرعوا في كل بلاصه. يقدروا يبقاو يتباعوا، حنا ما كنقولوش راه بغينا نخسروا لهم البيزنس ديالهم، يبيعوا الماكله يا سيدي، يبيعوا، ولكن ما يغليوش. يبيعوها للبلايص اللي فين ما كيتزرعش هاد الشيء، ولا اللي ما كي فهمتي، يبيعوا لنا حنايا شي حوايج اللي ما كيتزرعوش هنا. ماشي مشكل، ما تغليوش علينا، حيت هادشي كيتزرع في البلاد.
ما خصكمش تغليو علينا. راه كترتكبوا جريمة كبيرة، واخا هي ماشي جريمة مكتوبة في القانون، راه جريمة إنسانية ما خاصهاش تكون. والحل واحد الطريقة اللي يمكننا نحاربوا هاد الشي، بقاو تشدوا بحال هاد الفاكهات، زرعوها، وكل واحد فيكم يزرعها، يخرج لبرا يلقى أي جردة، أي بلاصة فيها تراب زرعوها فيها. عرفتي إلا عمرنا الدنيا بهاد الفواكه، راه نغيروا بزاف د الحوايج. ما تشوفوش هادشي كحوايج تافهة وحوايج صغار، راه كلشي كيبدا من هاد الحوايج الأساسية. هادي راه حوايج أساسية، وأنا كندير هاد الفيديوز راه ماشي كندير شي حاجة عظيمة. هاد الحوايج راه بساط، غير حنا نسيناهم حيت ولينا ولا التركيز ديالنا فهمتي متوجه لحوايج أخرين، فهمتي حوايج أخرين اللي أكثرية الوقت غير كيلهيونا. قوة الفيديوهات، قوة يوتيوب، قوة هادي، قوة التليفون، قوة الشات، قوة نهار كامل. رجعوا شوية لهاد الشي، راه بغينا نشوفو الدراري الصغار تيخرجوا لبرا للزنقة وياكلوا بحال هادشي، يلعبوا، يطلعوا الشجر، يبقاو يشدوا هادشي، يتعلموا في كل فصل شمن فواكه تيكون. راه عندنا واحد الشجرة د المزاح هنايا برا في الزنقة، راه مازال ما حيدوها، وما خاصهمش يحيدوها، خاصنا نزيدو نزرعو، ما نخليهمش الفرصة يجيو يحيدوها، وإلا حيدوها نحاربوهم. ما خاص هادشي، فهمتي، خاص هادشي ضروري يكون. الدراري الصغار خصنا نعلموهم يتواصلوا مع الطبيعة أكثر ومع صحتهم وياكلوا حوايج مفيدة، ماشي نعلموهم غير يخرجوا الزنقة يسمعوا تخسر هضرة كورة بارسا الريال والتخربيق، يتعلموا التشمكرو، يتعلموا الجوانات، خلوهم يتعلموا بحال هاد الحوايج اصاحبي. راه حنا بحال هكا كبرنا، حنا هكا كبرنا كانوا الشجر بزاف كنا كنلعبوا في هادشي. واخا انا ماشي قديم بزاف، ولكن راه غير في 15 عام راه بزاف الحوايج تغيروا. خاص هادشي يتغير. واحد الطريقة مزيانة اللي يمكن نغيروه، بقاو تزرعوا بحال هادشي، شدوا أي شجرة بغيتو، لافوكا هادي، أي حاجة بغيتو اللي هما كيغليو علينا، واخا اللي ما كيغليوش علينا، شتي التفاح اللي بغيتو، ليمون، زرعوا داكشي في كل بلاصة. خلي هادشي يوصل لكل واحد.